وطبعا الأبناء ليسوا هم الطرف الوحيد في مشكلة أبناء الثقافة الثالثة، وإنما هنالك طرف آخر وهو أساسي، ألا وهم الآباء والأمهات. ما كان عندي تحدي كبير حقيقة في موضوع تربية بناتي، لأنه كانت زوجتي متعاونة معي جدا، وهون الزوج لها دور كبير حقيقة في موضوع التربية. لازم يكون في تفاهم أسري بين الزوجين. هذه الشغلة حقيقة ستعين انه توفر جهد المناكفات اللي بتصير بين الزوجين بانهم يركزوا فعلا على في تربيه الاولاد. يعني انا بالنسبه لي، انا ذكرت في اكثر من مناسبه موضوع توافقي مع زوجتي اسريا ساعدني جدا حقيقه في موضوع تربيه بناتي الثلاث في كندا، بالذات لما وصلوا لمراحل حرجه جدا في العمر زي فتره البلوغ. صار قضيه انك انت يعني تعلم الاسرار اللي تكون في ادمغتهم للاطفال ليست سهله. فانا بالنسبه لي موضوع التربيه يعني ما اعتقد اني واجهت فيه مشكله كبيره جدا، لانه كان في عندي مبادئ استند عليها في حياتي. الشغله الثانيه قضيه التوافق الاسري، وانا هذه كثير بركز عليها. يعني اذا لم يكن الزوج والزوجه على اتفاق او على وئام وانسجام في المهجر، هذه راح يدفع ثمنها الذريه، راح تدفع ثمن غالي جدا. تربية الأولاد is a challenge, okay, everywhere. يعني أنا بحكي مع رفقاتي overseas بالبلاد العربية وهون كلياته challenge وين ما كنا يعني. بعتقد إنه اللي بيفرقنا هون عن البلاد العربية إنه أولادنا بيتعرضوا للقصص على عمر مبكر أكثر من اللي موجودين هونيك. يعني القصص اللي رفقاتي أولادهم واجهوها بالهاي سكول، إنه نحن بالليت elementary بالمتوسط بيكون أولادنا عم بيواجهوها. فهيدي الشغله انه الواحد بده يكون يعني بده يتفادى الامور من قبل بوقت، ويكون محضر الاولاد ومحضر حاله اوقات لمعلومات اكبر من عمرهم بتكون، بس يعني ما في عنا حل ثاني، لانه بالنهايه هن عم يتعرضوا لها. يعني قصه مخدرات، قصه انه العلاقات ما بين الجنسين، قصه هاي الاشياء كلياتها انه ببلادنا اوقات الاهل نيفر ما بيحكوا مع اولادهم فيها، واذا حكيوا فيها يمكن اخر سنه مدرسه، يمكن بالجامعه، يمكن وات ايفر. هون ما فينا، هون هيدي تشالنج بالنسبه لنا ابكر من محلات ثانيه. بس عدا عن هيك كله يعني انه نفس الشيء، نفس المراحل اللي بيمرقوا فيها الاولاد هونيك بيمرقوا فيها الاولاد هون وهيك وكذا. يمكن لما عملوا السكس اد بروجرام وعملوا عليه الابديتس كان عندي تحفظات عليه شوي، لانه يعني احنا كمان جايين من كلتشر وديانتنا ومختلفه شوي افكارنا، فحاولت قد ما اقدر بالبيت انه اكون انا المصدر لهالمعلومات. يعني لما اولادي بيكون عندهم كيوريوسيتي على إشي معين بهالشغلات، انه I do my best اني اكون عندي الاجابه، وبكون صادق معهم حتى اجيب لهم كتاب اقعد معهم افهمهم. مش سهل انك انت تتهجر او انك تهجر حتى لو طوعا، وتيجي على بلد غريب، ثقافه غريبه، وتجيب معك زوجتك واولادك، تمام، وتقول لهم يلا عيشوا بهي الثقافه، وانت عندك لسه اهل في بلد ثاني ووطن ومستقر في امور. الغربه مش سهله، الهجره ليست سهله، تمام. فانا دائما شو بقول، الهجره كالدواء، ان تناولت منه بدون حاجه قضى عليك، لانه الهجره حاجه وليست غايه. بس في ناس ما تقدر تعمل هذا الكلام، اخواتنا السوريين، اخواتنا اليمنيين، الليبيين، الصوماليين ما عندهم بلد، العراقيين ما عندهم بلد، صاروا اليوم مضطرين يهاجروا. فاليوم احنا ما بنقدر نعطي جواب واحد للجميع، كل واحد وحالته، كيس باي كيس. وهذه نقطة مهمة جدا، انه احنا دائما نعمل جنراليزيشن لقضية السولوشنز. There is no ultimate solution for everyone. There is no, it's impossible. وهي نقطة دائما سبحان الله بحاول يعني اركز عليها للناس، بقول لهم يا جماعة اللي انا دائما بذكره ذكرته من منظوري انا، من خبرتي انا كحسين يونس. انت اليوم اذا عندك نفس القضايا الاجتماعية اللي انا موجودة عندي، يعني انا بتهمني موضوع الهوية، موضوع الدين، هذا يعني بالنسبة لي هاجس، بهلوس 24 ساعة فيه. كيف بناتي بدهم يضلوا مسلمات؟ كيف بناتي بكره ما بدهم مثلا وحده تهرب لا سمح الله مع البوي فريند تبعها، او انها هذا كله، هذا بفكر فيه بجديه، مش انه مستحيل اللي صار مع الناس يصير معنا، لا، اللي صار مع الناس حيصير معك. صار مع ائمه مساجد، مع اولاد ائمه مساجد، صار اولاد بنات ائمه مساجد هربوا، بصير مع الجميع. انت كيف؟
فما في حد على راسه ريشه انه مش حيصير معاه هذا الكلام. احنا جينا كأسرة من 5 سنين لتورونتو، فما كانش واحد جاهز بالظبط او عنده يعني خطة معينة ازاي يتكلم في مواضيع او حاجات هنشوفها في كندا ما كناش بنشوفها في مصر. فاحنا كنا ساكنين في منطقة بيسكن فيها اللي هو ال LGBTQ. فمع الوقت طبعا انا كان وقتها ابني عنده 8 سنين وبنتي عندها 4 سنين، فكنا انا ومراتي كنا محتاجين نتكلم في المواضيع دي. الاسلوب اللي احنا اتبعناه انا ومراتي ان احنا نتكلم عليها بوضوح جدا، ما نفصلش بين ان احنا نقول دي الثقافة بتاعتنا ودي ثقافة ناس تانية، عشان احنا جايين عشان نستقر ومش عايزين نبني حيطة بيننا وبين الناس التانية او عازل. فقلنا ان احنا نتكلم ان في الدنيا اذا كان في كندا او في بلاد تانية او مصر اللي احنا فيها في ناس مختلفة، مش معناها ان احنا لازم نقلدهم او هم يقلدونا. الفرق في كندا عن مصر ان كندا الحاجات دي دايما موجودة قدامنا بنتكلم عليها، بس مش معناها انها مش موجودة في مصر. بالعكس احنا في مصر بيبقى في حاجات كتيرة موجودة، بس يا اما احنا we ignore it او نقول لا ده مش موضوع كلام. فحسيت ان في كندا هنا فرصة ان واحد يبقى فيه صلة احسن مع ولاده، في ان المواضيع كلها تبقى مفتوحة يعني ممكن واحد يتناقش معاها. وشغله تانية اللي بحسها هون في امفاسز عليها كتير، انه بكل السيريز او الاشياء اللي بيشوفوها الاولاد انه الاخوه ما بيحبوا بعض، الاخوه بيتخانقوا مع بعض، يعني قصه العائله انه منهم كلوس يعني فيرسز عنا انه لا العائله بتكون مترابطه اكثر وهيك. فهيدي شغله كمان بدنا نشتغل عليها، بحس هاردر انه اكثر من انه لو كنا قاعدين ببلد عربي. بس عدا عن هيك اي ثينك انه كلياتنا عنا نفس المعاناه. في الحياه الاجتماعيه ايضا التحديات ما كانت كثير كبيره بالنسبه لي، لانه استطعت أن أختار مدينة جيدة. يعني مدينة اللي أنا عشت فيها مدينة ميسيساغا هي مدينة فيها نسبة كبيرة جدا من الجالية العربية والجالية الإسلامية، وهذا الشيء جعلنا نشعر باستقرار اجتماعي نوعا ما، بحيث أنه كان عندنا علاقات جيدة جدا كصحبة وصداقة، بحيث أنه يكون في يعني زيارات متبادلة وتشعر أنك أنت لست في غربة حقيقة. يعني التحدي عادة بيكون عند المهاجرين اللي بيذهبوا لمناطق العرب والمسلمين فيها أقلية، التحديات الاجتماعية بتكون عالية جدا حقيقة. صح المدن هذه مع الأسف الشديد هي غالية باهظة الثمن المعيشة فيها مثل ميسيساغا مثلا، ولكن بالمقابل يعني لا الإنسان لا يستطيع أن يجمع كل شيء. فإذا أردت أنك تستقر لابد أنك تتكلف ماليا، خصوصا إذا كنت عربي مسلم. فالعرب المسلمين دائما يتكتلوا في مناطق تكلف الكثير من المال. يعني حسيت ان كل جالية عربية بتحاول تعزل نفسها. هتكلم عن الجالية المصرية، الأقباط ليهم كوميونتي معينة، المسلمين مقسمين نفسهم لمجموعات، مجموعة مصريين مش عايزين يتخلطوا مع مصريين تانيين او مع عرب. يعني انا شايف وجهة نظر كل مجموعة، بس شايف ان احنا كجالية عربية بنتكلم لغة واحدة، بكده بنقلل فرصنا ان احنا ننجح. طول ما نفتح الابواب ونخلي العرب يقدروا يتعرفوا على بعض اكتر، كل ما يبقى احسن لينا كلنا. سافرت لأكثر من 40 بلد، وبكل بلد بتلاقي في حي صيني. هذا الحي الصيني بيكون كأنه طالع من الصين ومبني بهاي البلد اللي انت رحت عليها، وبتلاقيهم محافظين على ثقافتهم. الساينات تبعت المحلات بتكون كلها مكتوبة باللغة الصينية قبل اللغة الإنجليزية أو أي لغة تبعت البلد اللي هم عايشين فيها. وبتلاقي الشعب الصيني محافظ على ثقافته وعلى عاداته وتقاليده وأعرافه من غير ما يتأثر بالبلد اللي هو بيهاجر عليها، من غير ما يضطروا يغيروا أي شيء أو يتنازلوا عن أي شيء. ونتغنى بهذا الفخر اللي هم عندهم إياه كل ما نروح ونسافر. ولكن لما نيجي إحنا العرب بنحاول دائما إنه بدنا نتمسك بثقافتنا العربية ونعتز فيها، بيطلعوا اول ناس بيصيروا ينتقدوكم العرب ويضلوا يقول لك انه انتم العرب جرب، وبيصيروا هم يحاولوا يعزلوا اولادهم في بعض الاحيان، وبيكبروا هذول الاولاد تلاقيهم منفصلين كل الانفصال عن الثقافه العربيه والعادات والتقاليد والاعراف.